السلام عليكم. راح أشرح الهارت ساوند بالنسبة لما قدروا يحضرون للمحاضرة في السجل العملي. أتمنى أقدر يعني أوصل الفكرة مثل ما وصل الدكتور وأشرح كل شيء شرح الدكتور. إذا أكو شيء ما فهمتوا تقدرون تراسلوني على التليجرام. نبدي بسم الله الرحمن الرحيم. كنا ندري إنه القلب يتكون من 4 حجر اللي هن الأتريومز والفنتركل، الأذينين والبطينين. يفصل بين الرايت اتريوم والرايت فنتريكل فالف اسمه tricuspid valve اللي هو هنا رمزه تي. بيفصل بين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل الميترال فالف اللي هو هنا رمزه ام. طبعا ايضا ورا ما يدخل الدم هنا راح ينتقل عن طريق الايورتا لكل انحاء الجسم عن طريق الايورتيك فالف، أو يروح الدم غير مؤكسج للرئتين عن طريق البلمونري فالف. نكمل شرح. هنا طريقة سريان الدم راح يجي الدم غير مؤكسج عن طريق السوبيريور والانفيريور فينا كافا، يدخل عن للرايت اتريوم. هذا الرايت اتريوم راح يتجمع الدم غير مؤكسج هنا، راح يوجد انه tricuspid valve مسدوده. بعدين راح ينبسط البطين فراح ينفتح التراكاسبيد فالف وراح ينزل الدم من الاتريوم للفنتركل. اكو عاملين يساعدون على نزول الدم من الاتريوم للفنتركل. العامل الاول هي الجاذبيه الارضيه، راح تسمح بنزول 70% من الدم نحو الفنتركل. العامل الثاني هو انقباض الاذين الاتريوم. ما راح ينقبض الأذين، راح يطلع بقية الماء بقية الدم المحصور وينزله للفنتريكل، راح يجي هنا يتجمع. بعدين هاي في مرحلة الفنتريكل دايستول أو انبساط الأذينين، انبساط البطينين. في هاي المرحلة الدم راح ينزل للفنتريكلز. بعدين من يصير السيستول، هاي الفنتريكلز راح تتقلص، يؤدي إلى انتقال الدم نحو أنحاء الجسم إذا كان باللفت، أو نحو الرئة إذا كانت في الرايت. راح يروح للرئة عن طريق البولمونري ارتري، يروح للرئة يحصل الدم المؤكسج وراح يرجع للليفت اتريوم. الليفت اتريوم طبعا راح يتجمع مرة ثانية، راح يصير عندي دايستول بحيث تنسد الميترال فالف. راح ينسد الميترال فالف راح يتجمع الدم المؤكسج هنا. من تمتلي الليفت اتريوم راح يصير دايستول وراح تنفتح الميترال فالف، فراح ينزل الدم للليفت فنتريكل وراح تتقلص السيستول، راح يؤدي الى انتقال الدم لانحاء الجسم. طبعا احنا قلنا انتقال الدم من الاتريوم للفنتريكل يساعد عاملين اللي هو الجاذبيه وتقلص الاتريوم. انتقال الدم من الفنتريكلز لأنسجة الجسم راح يساعده عاملين اللي هو انقباض الفنتريكلز والضغط. ضغط الدم راح يؤدي إلى انتقال الدم أيضا. طبعا هنا جاي أشرح عملية الدايستول. الدايستول معناته ارتخاء. ارتخاء هن ارتخاء البطينين الفنتريكلز. من يرتخي البطينين راح تنفتح البوابات الترايكاسبيد فالف والميترال فالف، راح يدخل الدم من الاتريوم راح يروح للفنتريكلز. طبعا هاي يلقى ان الفالف مال pulmonary فالف والايورتيك فالف مسدودات، فراح يتجمع هنا. هاي العمليه شو وقت تصير بالدايستول؟ دايستوليك فيز، ارتخاء البطينين. pumps the blood in the systole، معناته انه راح يضخ الدم بعمليه السيستوليك فيز. راح تنسد الميترال فالف والترايكاسبيد فالف. عمود ليش؟ عمود منه ينقبض البطينين، ما راح يرجع الدم للاتريوم، لا راح ينتقل لانحاء انسجه الجسم. اما عن طريق البولمونري فالف اللي راح يروح للرئتين عمود يصير دم اكسجين يحصل اكسجين، او عن طريق الايورتيك فالف اللي راح يودي انسجه الجسم ويحمل معاه دم اكسجين. الام اس
قصده بالام اس مايتروستينوسس. راح اكتب مايتروستينوسس كملاحظات بالجروب على مود تتوضح بشكل تام. المقصد باستينوسس هو عندما ما ينسد الفالف ما راح ينسد، راح يكون اكو فد ثقب يؤدي الى تسرب الدم من الاتريوم للفنتركل، فمعناته انه ما راح تمتلي الاتريوم بشكل كامل بالدم، راح يؤدي الى نزوله مباشره للفنتركل. طبعا هذا راح يؤدي الى مشاكل. من هذه المشاكل هو انه ما راح يتشبع الجسم بكميه من الدم، وراح يصير هايبو ستنشن او هايبو بريشر، معناته نقص بضغط الدم. ليش؟ لان الدم ما يتجمع بشكل كامل وانما تسرب مباشره للفنتركلز بسبب شنو؟ المايتروستينوسس اللي هو عدم انسداد الفالفات بشكل كامل. الام ار هو مختصر لكلمة mitral regurg. regurg هو رجوع الدم للاتريوم، من الفنتريكل للاتريوم. الدم راح ينزل، بس من راح ينزل ما راح تنسد الفالف بشكل كامل، لا راح تبقى شوية تقريبا مفتوحة. لأن بسبب هذا الشيء الدم راح جزء من يمه راح يرجع للاتريوم بسبب عدم انسداد الفالفات. هاي طبعا راح تؤدي الى مشاكل معينه راح نشرحها ورا ما نكمل المحاضره. هاي تقريبا كل شيء. هاي طبعا مايترال يقصد على هاي مايترال ريجورج، واكو ايضا ايورتيك ريجورج هسه راح نشرح. هاي شرحناها. ايورتيك ستينوسس، طبعا عرفنا شنو معنى كلمة ستينوسس، هو عدم انسداد الفالف بشكل كامل يؤدي إلى تسرب الدم قبل لا يتجمع، وبالتالي ما راح يوصل دم يغذي الجسم كله. بسبب هالشيء هو لازم يتجمع أول شيء، يمتلي، بعدين يصير انضغاط. ما راح يصير انضغاط، راح يندفع كله مرة واحدة عمود يوصل لأنسجة الجسم ويغذيها بشكل تمام. اذا هاي يسموها ايورتيك ستينوسس، ليش؟ لان موجوده بايورتيك فالف بدل الام اس اللي هي مايترال ستينوسس. لا، هنا ايورتيك ستينوسس. ليش؟ لان موجوده بايورتيك فالف. ها ايورتيك ريجورج. ايورتيك ريجورج عرفنا شنو معنى ريجورج؟ الريجورج هو رجوع الدم للفنتركل او الاتريوم الى حجرته السابقه. ليش؟ بسبب عدم انسداد الفالف بشكل كامل، فبالتالي ما راح يروح الدم بشكل كامل لانسجه الجسم، وراح يسوي منها مشاكل راح نشرحها هسه. كلوجر اس 1. احنا هسه جاي نحكي عن الاس 1 فيز. الاس 1 فيز هنا هو انسداد الميترال والترايكاسبيد فالف، او شو يسموها ايضا؟ يسموها الدايستوليك فيز. تمام؟ اي يسموها الدايستوليك فيز. عفوا يسموها سيستوليك فيز. سيستوليك فيز هو راح يسوي انسداد الميترال والترايكاسبيد فالف. المقصد هنا بالاستفنس انه البوابات او العضله اللي او الفالف اللي تسد الحجر وتفصل بيناتهم راح يسوي بها مثل التثخن او التصلب، ما راح يخليها تنسد بشكل تمام. ما راح تنسد بشكل تمام، راح تؤدي الى الميتروستينوسس. المقصد بالتاكيكارديا هو لأن الدم تكون كميته قليلة بسبب عدم الانسداد للفالف، راح يؤدي إلى أنه القلب راح يصير به تاكيكارديا. المقصد بالتاكيكارديا هو ازدياد دقات القلب حتى يعوض النقصان بالدم، حتى يغذي الأوعية الدموية ويوصل دم كافي. هذا طبعا راح يؤدي إلى إرهاق عضلة القلب، وهذا السبب كثير من الأمراض الصحية، ومرات تصير يعني معظم الناس اللي ياكلون أكل شوية ثخين دهني، يعني قصدي. البروبر كلوجر أعتقد أكو هنا خطأ. المقصود هنا improper closure، الانسداد غير التام. الانسداد غير التام راح يؤدي إلى الميترال ريجورج، معناته رجوع الدم إلى الحجرة، شرحناها سابقا. مقصد يمكن هنا improper closure، ما متأكد إن أنا يعني شخصيا. الاس 2
أو ال closure of aortic and pulmonary valve. مقصد إنه انسداد المفروض هنا aortic طبعا، وهنا pulmonary valve. طبعا اكو شيء ذكرته سابقا راح اعيد ذكره. قلنا انه سبب جريان الدم من الايورتي من الفنتريكلز هو بسبب انضغاط الفنتريكلز وبسبب ضغط الدم. ضغط الدم يساعد على انتقال الدم او رجوعه اذا كان اكو improper closure of the aortic valves، معناته عدم انسداد بشكل صحيح، حيسوي regurg بسبب الضغط مال الدم. closing of pressure in aorta and pulmonary arteries. عندك هنا systemic hypertension. المقصد بالسيستميك هايبرتنشن هو ازدياد ضغط الدم بالأوعية اللي تغذي أجهزة الجسم، جميع الأجهزة ما عدا الرئتين أو اللمز. البولمونري هايبرتنشن ازدياد ضغط الدم فقط في الأوعية اللي تغذي الرئتين. عادة ما يكون السبب هذا سبب الهايبرتنشن هو انقباض الأوعية الدموية الصغيرة أو الأتريولز. هنا شرح يوضح شلون انه الستينوسيس او الانسداد الغير صحيح للفالفات يؤدي الى انتقال كمية من الدم تكون كمية صغيرة جدا، وبالتالي حيقل الضغط. كما شرح increase the flow of blood across mitral or tricuspid valve. هنا شكل يوضح شلون انه الدم راح ينتقل بحالة وجود الفالف ما منسد بشكل صحيح او ستينوسيس. راح ينتقل الدم اغلبيته نحو الايورتيك فالف وراح ينتقل لانحاء الجسم كله، بس لان اكو هنا فتحة راح يصعد الدم ايضا للايورتا، يؤدي الى عدم انتقال الدم بكامله لانحاء الجسم، وبالتالي ما حيقدر يغذي الجسم بشكل كافي. راح يسبب عدة حالات مرضية فسيولوجية، منها التاكيكارديا أو ارتفاع دقات القلب، حتى يعوض نقصان بالدم نحو أنسجة الجسم. Atrial contraction against non-distensible ventricle. المقصد هنا decreased ventricle compliance. المقصد بالventricle compliance معناته انخفاض بكفاءة أو طريقة عمل البطين. هاي تحصل نتيجة عدة حالات مرضية، منها hypertensive heart failure أو فشل القلب بسبب ارتفاع الضغط. قصد ارتفاع الضغط إن عضلة القلب راح تتثخن يصير بيها stiffness. ما راح تتثخن يصير بيها stiffness، ما راح ينقبض بشكل صحيح، ما راح ينقبض بشكل مثل ما كان قبل، راح ينقبض بشكل شوية ضعيف، راح يؤدي ذلك إلى عدم انتقال الدم بشكل كامل إلى أنحاء الجسم. ومقصد ب AS aortic stenosis اللي أعتقد شرحناها أصلا. و ventricular ischemia. الإسكيميا هنا هو عدم التروية الصحيحة للأنسجة، ويا أنسجة هنا أنسجة الفنتريكل. ليش؟ لأن أكو مشكلة بالكوروناري أرتري اللي يغذي عضلة القلب. هنا الإسكيميا أعيد وأكرر هو عدم التغذية الكافية للأنسجة، واللي هنا ventricular ischemia أنسجة البطين disappears if patients developed AF. المقصد بالAF اللي هي مختصر حالة مرضية، صراحة ما أعرفها، راح أكتبها كملاحظة وراء المحاضرة بالنسبة للAF. الأدد ساوندز هنا يسموها أصوات إضافية. هاي أصوات نسمعها من نخلي الستيثوسكوب على صدر المريض، راح نسمع هاي الأصوات اللي هي opening snap أو فرقعة صوت
opening of rigid mitral or tricuspid valve معناته انفتاح الفالف اللي يكون شوية صلب بالنسبة للماترال والترايكاسبيد، يعني أصلا من حالته الطبيعية راح نسمع صوت فرقعة مثل فرقعة الأصابع. ejection click، click هنا نقرة نسمعها من يصير opening of abnormal aortic and pulmonary valves. هذه الأصوات الإضافية قد تفيدنا إنه تكون عامل تشخيصي لحالات مرضية معينة، فلهذا سموها added sound اللي هي أصوات إضافية لحالات مرضية معينة. أعتقد هاي كل شيء. أكو شغلات ما شرحتها راح أكتبها كملاحظات للجروب. وشكرا.